السلام عليكم متابعينا الاعزاء، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ تحياتي لكم كاملين اخوتي العزاز. كما كتشوفوا اخوتي، حنا دابا اخوتي المحل ديال مجوهرات تبارك الله اخوتي العزاز، عند واحد السيد. ماشي مشكل تبان اخويا اشرف، الله يكبر بك خويا اشرف، الله يحفظك اخويا العزيز، شكرا بزاف. احسن محل اخوتي واحسن تعامل اخوتي العزاز، راه كاين في احداث اخوتي، مع الهبطه ديال احداث، حدا الساتيام بالضبط الفوق. هذا pharmacie العربي، قريب المحطة ديال الطاكسيات ديال طريق فاس مكناس الشارع. ياك؟ اييه. صافي، الله يسخر. أييه، مرحبا. مرحبا بكم كاملين اخوتي، اي واحد جا من طرفنا اخويا. مرحبا، غادي نديرو معاه ثمن زوين، واللي خصاتهم مرحبا بهم. كاين عندنا page ديال تيك توك كنديرو فيها ال live تقريبا يوميا، اثمنه مناسبه. وكاين حتى الواتساب، اللي بغى يعرف شي حاجة على الذهب او بغى ياخذ شي حاجة مرحبا، كنديرو livraison المغرب كامل gratuite، مرحبا. الله يكبر بك خويا اشرف، شكرا بزاف. الوالده، شنو الموضوع ديال اليوم؟ السلام عليكم متتبعين ديالي، السلام عليكم. كي درتو؟ شوية لاباس عليكم؟ نتوما مزيان؟ كلشي بخير؟ وغدا ان شاء الله واحد المفاجاه، راكم عارفين اللي كاين غادي ان شاء الله. تحية للناس ديال فاس. واليوم جيت كنقلب على واحد سميتو ديال الذهب هنايا، كنت كنتصالف معاه ملي كانوا البنات ديالي. تحية لبنتي كنزه والويداد لطيفه. وجيت لعندو كيبيع داكشي ديال المجوهرات. المجوهرات. مجوهرات، كيبيع داك الثمن نيت اللي قال لكم راسكم، ماشي داك سميتو بلا ما نقولها لكم. تحية لهم الكبيره، الله يسهل عليهم. وجيت اليوم خديت ال cadeau من عندهم، وان شاء الله دابا تشوفوه غدا ان شاء الله، غادي تشوفوا ال cadeau اللي شريت. وشكرا لكم، شكرا لكم داخل المغرب وخارج المغرب. واللي بغى شي حاجة يجي عند هذا الولد هذا، وتحية للعم ديالو اللي كنت كنتصالف معاه من بكري. الخير موجود عنده اخوتي الله العزاز، الخير موجود اخوتي. الثمن مناسب، وشكرا لكم. تبارك الله راه كلشي كاين عندهم. حتى اللي بغى شي حاجة ولا شي حاجة يصيفط ليا، غادي نجي لعندو، غادي نتصلوا معاه ويصيفط لهم. تحية لكم مرحبا. كبيره، الله يسهل عليكم داخل المغرب. وكيبان لي الوالد هذا هو ال cadeau يمكن، ياك؟ اه هو هذا، ولكن وقيلا ما غاديش نوريه حتى، واش نوريه ولا نوريه؟ حاولي توقفي شوية الوالده. ها هو ذا. هكا. قد ولدي. ها هو هذا خوتي. هانتوما اخوتي. ها هو ذا. هادشي رائع اخوتي العزاز، الصراحة ديال الله. هانتوما اخوتي، ديال الوالدة هاد ال cadeau هذا. لكم ال cadeau ديال واحد بنيتها ديالتي اللي هو بنت سي سعيد. تحية ليه الكبيرة الكبيره، الله يسهل عليه والله يوقف معكم. واي واحد بغى شي حاجه، وتحية لكم الكبيره، اي واحد بغى شي حاجه. عاد طحت على الحانوت ديالهم، جيت وبقيت كنفكر، قلت لهم واحد العم ديالكم ولا الوالد، وصدقني سبحان الله العظيم كي ندخل. تحية ليه الكبيره، الله يعطيه شي حجه ان شاء الله. كنت كنتقدى عنده البنات ديالي اللي برا، لا على كنزه ولا على لطيفة ولا على البنات كلشي. وتحية لكم كبيره، وخليتي نكملوا معكم إن شاء الله. تحياتي لكم وتحية لخويا اشرف، الله يكبر بك خويا العزيز. هو دابا الله يعطيكم يحفظك. ال page ديالو، غيعطيكم كلشي، راه تيدير ثمن مناسب، ما تديوش على شي حاجة ديال سميتو راه ثمن مناسب اخوتي العزاز. ثمن مناسب بزاف كاع، والله العظيم بزاف. livraison راه من طنجه للعيون. إيوا الصراحة. الله يكبر بك خويا وتحية أشرف. لكم وبقاو وتحياتي معنا. لكم. هادي ولا هادي؟ الوالدة. شكون زوين؟ الراي ديالك؟ انا صراحة لا خوتي، اش نقول لكم، انا هذه جاتني زوينه، هذه ما فيهاش الشبيكه هنا وفيها هاد الوريضه، هذه جاتني simple زوينة احسن من هذه. انا هادشي اللي بان لي. صافي ناخذ هذه احسن، انا جاتني هذه زوينه. صافي. صافي. هاكا بنتي. شكرا لك. تلبسها بالصحة والسلامة ان شاء الله. والمتتبعين ديالي، تحية لكم الكبيرة الكبيره، الله يسهل عليكم. دابا حنا وصلنا الدار، مشينا تقدينا ووصلنا الدار، وبغيت نوريكم الكادويات. وانا غادي ان شاء الله عند السي سعيد، وغنوريكم ان شاء الله الكادويات اللي ديت له. هادشي راه قليل في حقه بزاف بزاف بزاف، الله يسهل عليه والله يوقف معاه. وتحية لكم داخل المغرب وخارج المغرب، كيبقى عزيز وغالي. الله يرحمكم الوالدين، الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم. شكرا لكم داخل المغرب وخارج المغرب. وان شاء الله بحول الله، ان شاء الله غدا غادي نشدو الطريق نمشيو لعندو ان شاء الله بحول الله. الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم. وهادو الكادويات بلا ما سميتو، هذا ال cadeau ديال المرا ديالو، ها هو هذا. غادي نخليه مفاجاة حتى ان شاء الله يوري لكم هو. وهذا ال cadeau ديال المرا ديالو سميتها بعدا هشام، كنسى انوار. شكون هادي الوالدة؟ المرا ديال السي سعيد. والله قلت لك شي حاجة كذبتها هي لك، انا ما عرفتش والله. كانت السمية ديالتها، تحية ليها الكبيرة الكبيرة الكبيره، الله يسهل عليها، الله يوقف معاها. دلال دابا عاد تفكرتها، نساها الموت، الله يسهل عليها والله يخلي لها الوليدات ديالها. هادو الكادويات ديال لاله دلال، ها هما هادو اخوتي، وهادو الكادويات، هذا ال cadeau ديال لاله ريم ها هو، وهذا ال cadeau ديال البنيته ها هو دا، ها هو دا خوتي، ها هو دا. وهذا الشيء راه قليل بحقهم بزاف بزاف بزاف. وهذا ال cadeau ديال سي سعيد قليل بحقه، الله يرحم لكم الوالدين. ها هو دا ال cadeau ديال سي سعيد، ها هو دا خوتي. وتحية لكم كبيره، والله يسهل عليكم والله يوقف معكم، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، الله يسهل عليكم. وال cadeau بلا ما نوري لكم، ها هو دا. كيفاش توري لهم ولا ما توري لهمش؟ والله ما عرفت. راه وريتي لهم. وريتو ياك، ورينا. وريتيهم. ورينا سميتو، ها هو دا راكم شايفينو، وقليل في حقها، قليل ديال البنيته اللي عندها السبوع. مبروك عليها و100,000 مرة مبروك، الله يسهل عليكم. سمحوا لي راه شي شوية كان، الله يرحمكم الوالدين، الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم. وهذا الشيء وراه قليل في حقهم، الله يسهل عليكم والله يجعل ربي يوقف معكم. خلاص راه وريتو لكم، غير خصنا عاوتاني نحلها هنا في الدار باش نشوفها. ها هي دي اخوتي، ها هي دي، راه قليله في حقها، وها ال reçu ديالها، ال récépissé ديالها ودارنا لتحت، راه قليل في حقها اخوتي. ها هو دا قليل في حق سي سعيد، سي سعيد عزيز وغالي، الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، الله يسهل عليكم والله يوقف معكم. وان شاء الله بحول الله غادي نشدو الطريق ان شاء الله نمشيو وغادي تشوفوا إن شاء السي الله. سعيد امي راه ما رخيصش عندنا الوالد. ما رخيش سي سعيد، راه يستاهل، ما نعرف شنو. سعيد عزيز وغالي، الله يسهل عليه والله يوقف معاه، الله يرحم لكم الوالدين. وهذا الشيء راه حنا فرحانين بعدا ملي غاديين عند السي وحنا سعيد، والله الا راه حنا فرحانين، غاديين فرحانين. لعندو، فرحانين فرحانين فرحانين، والله يسهل عليكم، الله يوقف معكم، الله يرحم لكم حيت الوالدين. سبحان الله الوالد سعيد فيه واحد بحال غادي عند شي واحد الناس من العائلة ديالك ولدي قريب لك سعيد الناس. عزيز وغالي، راه قال لك اللي ما عرفك خسرك، راه كيفيض بحال ولكن كيفيض داير بحال الحليب، خا كيفيض القلب ديالو، ما يهضرش من موراك، ما يطعنكش في ظهرك، كاين شي حاجة يعطيك في وجهك تقبليها هي ليك، ما استقبلتيهاش. سعيد اللي في الخاص ماشي هو اللي في اليوتيوب. هي سعيد هادشي اللي اللي ما في الخاص كرهتش نوصلو ماشي هو اللي للناس. في اليوتيوب. تحية لكم الكبيرة الكبيرة، وقال لك اللي ما عرفك خسرك، تحية ليه الكبيرة، الله يسهل عليه والعقبه ان شاء الله لشي عمره ديالو وشي حجه ديالو ان شاء الله يا ربي. وتيبقى عزيز وغالي، تحية ليه الكبيرة الكبيرة، الله يسهل عليكم، الله يرحم لكم الوالدين، وشكرا لكم بزاف بزاف. ايوا خوتي تحياتي لكم تحية اخوتي لكم. العزاز. بقى هكاك الوالدة نصورك هاكاك صح. يلا خوتي والله يعاونكم اخوتي العزاز. وشكرا لكم داخل المغرب والدعوة ديالكم مع وليداتي، الله يرحمكم الوالدين. واللي بغى يجي عند ميطو مرحبا بكم و100,000 مرحبا، الله يسهل عليكم، الله يحل لكم الطريق ديال الخير ان شاء الله، الله يسهل عليكم، الله يجعل ربي يدخل عليكم هاد الجمعة ان شاء الله بالصحة والسلامة، والله يرحمكم الوالدين والله يوقف معكم، وشكرا لكم بزاف بزاف وبالسلامه.